السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. وبارك على رسول الله وبركاته. سمي شيخ بدر. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللسامعين. قال الامام النووي رحمه الله تعالى في باب الاصلاح بين الناس: وعن ابي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم بلغه ان بني عمرو بن عوف كان بينهم شر، فخرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلح بينهم في اناس معه، فحبس رسول الله صلى الله عليه وسلم وحانت الصلاه. جاء بلال بن ابي بكر رضي الله تعالى عنهما فقال: يا ابا بكر، ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد حبس وحانت الصلاه، فهل لك ان تؤم الناس؟ قال: نعم ان شئت. فاقام بلال للصلاه، وتقدم ابو بكر فكبر وكبر الناس، وجاء رسول الله صلى الله عليه وسلم يمشي بالصفوف حتى قام بالصف، فاخذ الناس بالتصفيق. كان ابو بكر رضي الله تعالى عنه لا يلتفت في صلاته، فلما اكثر الناس التصفيق التفت الى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فاشار اليه رسول الله صلى الله عليه وسلم، فرفع ابو بكر رضي الله عنه يده فحمد الله، ورجع القهقرى وراءه حتى قام بالصف، فتقدم رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى للناس، فلما فرغ اقبل على الناس قال: ايها الناس، ما لكم حين لا لكم شيء في الصلاه اخذتم التصفيق؟ انما التصفيق للنساء، لا له شيء في صلاته فليقل سبحان الله، فانه لا يسمع احد حين يقول سبحان الله الا التفت. يا ابا بكر، ما منعك ان تصلي بالناس حين اشرت اليك؟ قال ابو بكر: ما كان ينبغي لابي قحافه ان يصلي بالناس بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم. متفق عليه. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على رسول الله. سمعنا في هذا الحديث حديث ابي العباس سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه، وهو آخر حديث في باب الإصلاح بين الناس. وهذا الحديث تضمن حكما وأحكاما كثيرة، وقد أورده المؤلف رحمه الله تعالى للشاهد الذي جاء فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم بلغه أن في بين بني عمرو بن عوف شر، يعني خصومة، فذهب عليه الصلاة والسلام للإصلاح بينهم وأخذ نفرا معه. هذا هو الشاهد الذي أدرجه المؤلف تحت باب الإصلاح بين الناس. يستفاد من هذه الجملة عناية الإمام المسؤول عن أحوال الرعية، فالنبي عليه الصلاة والسلام هو إمام الأئمة وأفضل الناس وأرفعهم منزلة في الدنيا والآخرة وفي البرزخ. ومع هذا لما بلغه خصومة بين بني عمرو بن عوف في نواحي المدينة ذهب وأخذ معه نفرا من أصحابه، وفي أخذ النفر مصلحة. لو ذهبت وحدك ولك هيئة ومكانة لا شك أن لك تأثيرا في الإصلاح والشفاعة، لكن أن تستصحب معك آخرين هذا مما يزيد الأمر مقاما. فذهب عليه الصلاة والسلام إلى بني عمرو بن عوف بالإصلاح بينهم، وتأخر، حبس. ومعنى حبس هنا كأنهم ألحوا عليه في البقاء عندهم إكراما لضيافته عليه الصلاة والسلام، ومن أكرم ضيفا ممن كان عنده رسول الله صلى الله عليه وسلم، فحبسوه. كان عليه الصلاة والسلام كما وصفه ربه جل وعلا بالمؤمنين رؤوف رحيم،
حريص عليهم في الإصلاح بينهم وفي دلالتهم على ما ينفعهم، ورحيم بهم ولطيف معهم في قبول دعوته. فلما أخروه عن الرجوع إلى المسجد للصلاة بالناس، بلال رضي الله تعالى عنه هو المؤذن، وهو المسؤول الثاني في المسجد بعد الإمام. فلما رأى أن النبي عليه الصلاة والسلام تأخر، كان من فطنة بلال ومن ذكائه، وزد عليها بالمصطلح المعاصر، ومن صلاحياته أن تقام الصلاة ولا يتأخر الناس، حتى ولو كان الإمام النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا من الفقه، لأن النبي عليه الصلاة والسلام هو الذي أمر الأئمة بعدم المشقة على الناس، وتأخير الإمام في الإقامة أو تأخر المؤذن في الإقامة لغياب الإمام فيه مشقة على الناس. فكان بلال فقيها في هذا، فأتى من فقهه أيضا إلى أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه. نستفيد هنا أن المؤذن هو المسؤول الثاني بعد الإمام في إقامة الصلاة والتصرف في أمور المسجد حسب صلاحيته. ثم المؤذن إذا غاب الإمام ولم يوكل الإمام آخر بدله، فإن للمؤذن أن يختار من جماعة المصلين من يراه أولى بالإمامة من غيره. فأتى بلال إلى الصديق رضي الله تعالى عنهما جميعا وقال له: هل لك أن تصلي بالناس؟ فكان جواب الصديق جواب عالم فقيه، قال: نعم إن شئت، لا أمانع أن أصلي إذا أذنت لي أنت يا بلال. مع أن الصديق أفضل من بلال في الصحبة والعلم والمكانة والتفضيل الإلهي، لكن مع هذا الموطن بلال له الكلمة الأولى في المسجد بعد غياب النبي عليه الصلاة والسلام. قال: نعم إن شئت. فتقدم الصديق رضي الله تعالى عنه ليصلي بالناس، وكبر وشرع في الصلاة. فصادف أن جاء النبي صلى الله عليه وسلم. كم بقي شهر؟ صادف أن جاء النبي صلى الله عليه وسلم والصديق قد شرع في صلاته. فصفق الناس تصفيق ضرب الكفين، ويسمى التصفيح المصافحة، والتصفيق أقوى صوت والتصفيح أقل صوت، لينبه الصديق إلى أن قد حدث أمر، وكان الصديق لا يلتفت في صلاته. المراد كل الناس ما يتلفتون، لكن بعض الناس يتلفت لأدنى أمر، إما سهوا أو فزعا. أما الصديق فلا، من أخشع الناس في صلاته لا يلتفت. أقف عند هذا الحد الإقامة، ويكمل إن شاء الله في المجلس السابق القادم إن شاء الله. وفق الله الجميع، وصلى الله وسلم على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله. أيها الأكارم، هناك بعض الأمور قد يكون أكثر الناس واقعا فيها، والمتكلم من الناس كذلك. في الحقيقة مع تقدم وسائل التقنية وتيسرها في البيوت، سواء في الأجهزة الكبيرة والصغيرة، أصبحت الوحدة محببة عند كثير من الناس، حتى يتفرغ للنظر في هذه الوسائل المقروءة والمسموعة والمرئية. لا مانع أن يتنور الإنسان ويتثقف ويزداد اطلاعا، لكن الملاحظ في الحقيقة، وهو الذي أرجو التنبه له، أن بعض الناس يقضي الساعات الطويلة أمام النت، يتنقل من موقع إلى موقع. وأنت تعرف لو تعمر عمر نوح
لن تستطيع أن تستوعب وتشاهد كل ما في المواقع اليوتيوبات وما شاكلها متشعبة. لكن قصدي من هذا، بعض الناس يقضي الساعات الطويلة في مطالعة القنوات والمواقع والتنقل من موقع إلى موقع، وليس له حظ من تلاوة القرآن الكريم. بل لو سألت بعضهم تقول، وأنا أسأل نفسي وأسأل كل واحد منكم، وأنتم إن شاء الله من أبعد الناس عن ضياع الأوقات، لكن لا مانع من طرح السؤال. هذا اليوم منذ أن أصبحنا إلى أن صلينا صلاة العشاء كم قضى الواحد مع النت؟ وهل كان له حظ من قراءة القرآن الكريم، أذكار الصباح، أذكار المساء، أذكار المنام؟ بعض الناس منذ أن يصبح يبدأ بالنت، لا ينام إلا مع النت. يقال يا أخي استفتح يومك بعد الفجر بأذكار الصباح، واجعل لك لو تقرأ في اليوم ورقة واحدة، ورقة من القرآن الكريم، تقبل الزيادة لا تقبل النقصان. لكن أن يمضي الإنسان مع النت في اليوم 3 ساعات 4 ساعات، حتى أن بعضهم لا يصلي الفجر إلا قبل الدوام بلحظات على عجل، وبعضهم يصلي في الدوام لما سهران على النت، ينام الساعة 2 3. هذا من الحرمان، بل هذا من الخذلان. يتصفح المواقع، يقرأ الجرائد المحلية والخليجية والعربية وما شاكلها، فتقول يا أخي الآن أنت لك الآن 3 4 ساعات في اليوم، يا أخي اجعل 10 دقائق لقراءة القرآن الكريم. حتى أن بعضهم يؤذن المؤذن وهو مع النت، تقام الصلاة يخرج مسرعا، يخرج يقوم يتوضأ، ثم الإمام يسلم من الصلاة فينقر الصلاة ثم يرجع للنت. يا إخوان نتنبه لهذا، أصبح هذا النت يقطع من أعمارنا أشياء كثيرة، أوقات كثيرة لا نشعر بها، فينبغي التنبه، تعظيم وقت الصلاة، تعظيم وقت التلاوة، وقت الأذكار. فنتنبه لهذا، وأنتم إن شاء الله من الحريصين على أوقاتكم. وفق الله الجميع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم.